سلام واحترام يا سادة يا كرام، مرحبا بكم في قناتي. شكرا لكم انكم اعطيتوني من وقتكم ودخلتوا باش تتفرجوا في الفيديو. ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم، ان شاء الله تلقوا الاضافة والافادة والنصيحة من الروح للروح ديما وكما العادة. اول حاجة نحب نشكركم ونقولكم ربي يبارك لكم وربي يوفقكم. شكرا على دعمكم لي، شكرا على الرسائل اللي تبعتوها لي والتعليقات. بالحق راكم فعلا تفرحوني بكلامكم وتحسوا هكا اللي تعبي الكل هكا وراها ناس حاسة بيه وتقدروا. شكرا لكم. اليوم كيما قاعدين تشوفوا باش نجيب جديد كيما اي فيديو جديد. اليوم شوربة مع بريك طقس بارد. الحقيقة انا شميت ريحة سيدي رمضان، ربي وصلنا بالسالم. حاجة مزيانة بنينة نودكم ولنشهيكم. شوربة شوفان صحية، الشوفان صحي برشا ومعاه البريك التونسي بنة على بنة. تفرجوا في الفيديو ان شاء الله فرجة ممتعة للناس الكل، وما تنسوش باش تخلوا لي رايكم في التعليقات. عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، انا فرح احمد. اذا كنتوا اول مره تتفرجوا في القناه ما تنسوش باش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اليوم وكيما كل فيديو جديد نجيكم بوصفه جديده، فكره جديده ونصيحه من الروح للروح. فكرتنا لليوم او وصفتنا هي البريك التونسي بالتونه البنين اللي بالعظمه اللي بالبيضه. حاجه نودكم ولا نشهيكم، ومعاها شوربه الشوفان الصحيه. حبيت نودكم بالوصفه بتاع اليوم، ان شاء الله فرجة ممتعة للناس الكل، وتبعوا الفيديو خطوة بخطوة. وتوا يا البنات باش نبدو على بركة الله نحضروا الشوربة متاعنا. هنا عندي طنجرة حطيت فيها راس بصل ومعاه شوية زيت الذرة. هنا عندي دجاج، البنات الدجاج تقصوه باش ينزلكم فيه البركة. تريفات صغيرين هكاكا قطع صغيرة باش نخليهم يتقلوا مع بعضهم لين يسيبك البصل الماء متاعو. من غير ما نفوحوا الدجاج، من غير ما نعمله حتى شيء، نخليه كيف ما هو. وبعدين كي يذبل البصل باش نزيدوا المكونات الاخرين. البنات هنا ديما راكم تنجموا يعني الكمية متاع الدجاج كي تقصوها راهي كيما قلت لكم تولي ما شاء الله. عندي الحمص والجلبانة هذيك قاعدة نحط في الحمص والجلبانة كيما قاعدين تشوفوا، باش نحطهم معاك البصل والدجاج هذاك يكونوا مغسولين والا يكونوا الحمص تنفخوه يعني من قبل. وهنا عندي الكرافس باش نخليهم يتقلوا باش نحضر الكرافس متاعي. قسيتها جويدة بالطريقة هذيك كيما نقص المعدنوس ولا أخشن شوية، وباش نحطها مع التقلية وإلا الطنجرة اللي فيها البصل والدجاج والحمص والجلبانة. الفاصوليا لخواتنا اللي في الدول العربية الشقيقة، هذه الكرافس متاعي باش نغسلها ونرميها في الطنجرة مع أصحابها الأخرين. هنا كما قاعدين تشوفوا باش نحط الكرافس حطيت دجاج وحمص وجلبانة وكرافس ومعاهم الزيت الذرة. ما تصوروش يا البنات من الريحة كيفاش طالعة ما شاء الله. نودكم ولا نشهيكم باش نبدا نحرك كيكه في الطنجره. مانيش باش نخليها برشا باش نفوحها. تو باش نحط الطماطم، حطيت ملعقه اكل كبيره طماطم، وحطيت معاها نص فلفل مرحي، ملعقه نص ملعقه فلفل مرحي، ونص ملعقه كركم، ونص ملعقه تابل وكرويه او راس حنوط او ما يعرف بالبهارات، ومعاهم الفلفل والأسود والملح هذوكم حسب الرغبة. هنا البنات باش نزيد الماء ونبدأ نحرك في هيك المكونات متاعي كما قاعدين تشوفوا. مانيش باش يعني نحطها تتقلى يعني التقلية مانيش باش نعملها متاع الطماطم في الزيت، باش نحلها في الماء في الطنجرة هذيك كيفاش تخلطوا تتحركوا فيها. والله الريحة متاعها والطعم حاجة لذيذة، حاجة خيال كما نقول أنا. تو باش نحضر الخضار متاعي. هنا عندي الجزر قسيته هكا طريفات قطع صغيرة بالطريقة هذيك. باش نقص زادة اللفت قطع صغيرة. الخضار يعني تستعملوا هنا الجزر واللفت والطماطم الكعب، يعني تقصوها بنفس الطريقة. كل شيء باش تحطوه بنفس الطريقة. الخضار راهي مهم ياسر في شوربة الشوفان. هي راهي بنينة الحقيقة حتى كي ما تبداش فيها برشا خضار، ولكن انا نحب نحط فيها برشا يعني الخضار لان هكاك يعني نضربوا عصفورين بحجرة.
منها الشوفان بنين وصحي، والخضار بالطبيعة معناتها ما يستحقش الشهادة، بطبيعته بنين وصحي. هذه هنا الجزر متاعي والطماطم واللفت حضروا باش نحطهم في الطنجرة متاعي اللي هي بدت تغلى، هكاكا نرمي فيها الخضار متاعي. حاجة بنينة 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 والله، هكا راني مانيش نشهي فيكم جيست معناتها هكا خاطر انا عملتها، اما جربوها ورحمولي على بابا. ديما نقولكم كي تعجبكم وصفة ما تنسوش ترحمولي على بابا. هذه الطريقة البنات تحركوا الطنجرة متاعكم. هنا الحقيقة انا عندي جارنا ربي معناتها يفضلوا ونعزوا برشا، ومعاه الخدامة اللي يخدموا معاه يعني خياط هو، فهبطت لهم منه الفطور هذا والله يدعوا لي يعملوا لي الله لا يمرضك. قلت لهم صحة وفرحة يعني بالحق. حاجة بنينة ياسر وصحية ما تصوروش في بالكم. تحطوا توا الثوم، هنا عندي ثوم، عندي المهراس، جبت المهراس هذاك، وباش نعمل شوية كروية كروية هكا راس المغرفة مش برشا، شوية تحطوا كروية لأنه نحنا حطينا ديجا التابل والكروية باش ما تجيش مرة، وباش نبدأ نهرس فيهم لين الثوم يترحى بالكدا ويتطحن. انا ما نحبوش يبدا حبات باينين، نحبو ما عادش يبان لي في الشوربه متاعي، يبدا مطحون كما قلت لكم. وهنا البنات تنظف في اليد كما امي ربي يفضلها، تبدا هكاكا بالمغرفه تنظف ايد المهراس. توا باش نحط هاك الثوم متاعي هذاك اللي طحنته في الشوربه، نحرك شويه باش يعطيني الطعم ويعطيني هيك المطعم البنين متاع الثوم في الشوربة. والريحة يا البنات، الريحة ما شاء الله. هنا البنات باش نبدأ نحضر المعدنوس متاعي، بقدونس هذا نقصه، الحجم لازم يكون معناتها جويد، ما هوش خشين يتقص رقيق على الاخر، يعني كيما المهروس هكا يبدا صغير. لازم باش نعملو توا البريك لازم تكون القصان متاع المعدنوس يبدا جويد، بلغتنا نحنا جويد. ان شاء الله تكونوا فهموني، كان فما اخواتنا العربيين من الدول العربية الشقيقة تفهمني انه قصانه يكون بطريقة صغيرة، ما هوش ما يبداش خشين، ما يبداش خشن. توا باش حطيته في الصفاي باش نغسله ونصفيه. هنا عندي الشوفان متاعي، الشوفان باش نعمل صحفة نحط فيها الشوفان باش نصبه في هاك الصوب متاعنا في الصلصة متاع الشوربة هذيك، لأن هي غلت ديجا يعني صارت عملية الغليان، نولي نرمي الشوفان فيها كما قاعدين تشوفوا، الشوفان فيها كما قاعدين تشوفوا محلاها والله. مانيش محضرت لها الكلمة. هاكم توا نحرك، تحطوا ديما حركوا البنات باش ما يعني يبقاش في قاع الطنجرة، تحركوا في الاول وتوا باش نغطيها وصايي معناتها اللمسة الأخيرة. اللمسة الأخيرة نرمي شوية معدنوس، حاجة بنينة وريحة فاوحة نودكم ونشهيكم. اليوم ما شاء الله والله نخرج ونرجع نشم في ريحة الدار، ريحة الشوربة. هذه زيت الزيتون، بابا الله يرحمه كان يقول زيت زيتونة، ما يقول زيت الزيتون، يقول زيت زيتونة. أنا خذيتها أنا عليه هذيك الزيت نصبه في الآخر. نحب ديما زيت الزيتونة يبدأ معناتها طعمه ولا ريحته ظاهرة، ما نحبوش يطيب برشا في الشوربة متاع الخضرة متاعي. هنا البنات باش نحضر توا باش الملصوقة او البريك التونسي. ايش باش نعمل؟ باش نقص البصل الابيض هذاك نقصه جويد. شوفوا البنات راهي فما البراسي وفما البصل، كل واحد اش عنده، والزوز يجوا بناء باش ما نبداش نقول لكم لا وهذيك ولا هذيك. البصل الابيض يجي والبراسية تجي، نقص هنا جويد بالطريقة هذيك. نعمل القطع متاعي وباش والمعدنوس ديجا كنت قصيته للشوفان واللي بقى منه هاكا توا حطيته في الصحن متاعي. وباش نبدا توا معناتها نمشي نطفي ساعة قبل ما نبدا البريك، نطفي على الشوربة خاطر ديجا حضرت، يعني نقص عليها الغاز، نطفي عليها النار ونخليها هكاكا. شوفوا هنا المنظر متاعها ما شاء الله طيارة. هنا البنات توا المكونات نتاع البريك متاعي، ناخذ ورق الملصوقة اولا. تحلوا ورق الملصوقة متاعكم، تختاروا كعبات ما تكونش مقطعة باش ما يعني ما تكونش منقوب مثقوبة، قيش الكلمة،
يعني الورق يكون دائري ما فيش حتى ثقب. هنا حطيت البصل والمعدنوس والجبن والتونة، وباش نحط شوية كبار. شوفوا راهي هذيا البريك التونسي، يعني البريكة متاع العظمة نسموها نحنا. العظمة انتم تقولوها البيض، الاخواتي العربيات يقولوا البيض. هي توا انا نحط فيها بيضة يعني كاملة، ونحط فيها شوية فلفل اسود وشوية ملح باش نفوحوا به. حطيت الملصوقة لانها ورق مازالت ما طبتش نقولها ملصوقة، كتب نقولها بريكة. هنا نبدأ نحرك في الزيت هذاك عليها، هي الزيت متاعها سخون، ونحضر الكعبة اللي بعدها لين نكمل الكعبات الكل او الحبات الكل. ديما نحط بصل ومعدنوس وجبن وكبار وتونة والبيض متاعي، ونفوح بالفلفل الاسود والملح. البنات اللي ما يحبش زفارة البيض ينجم حشاكم مع الزفارة يحط الكمون، الكمون الاخضر يمشي ياسر مع البيض. يعني تنجموا تحطوا الكمون ويطلع لكم بنين ياسر. هنا باش نحط شويه جبن فوق البيض باش بعدين والله راهي جايت بنينه نودكم ولا نشهيكم. انا راني متعوده به، وحتى يعني اللي يعرفوني الكل يحبوا الملصوقه يعني البريك متاعي. لاني ما نعرفش هكا نعملو يجي خفيف ويجي بنين، هي المكونات الكل الناس كلها تعرف، ولكن انا نعمل بالطريقه هذه هي البريكه اللي بالعظمه. كيما قاعدين تشوفوا هنا نحط الكعبات متاعي الكل بنفس الطريقة. يبدأ زيت سخون، نحط الكعبة متاعي نثنيها على 2، نحاولك البيضة ما تخرجش، نشدها من الوسط ونحطها. شوفوا هنا ما شاء الله، شوفوا كيفاش نفجت البريكة متاعي. ولونها محلاه، لونها طايبة في حقها، ولكن معناتها اطياب هاك اللي مش محروقة، مش بنينة الحقيقة. نودكم ولا شهيكم وجدت مقرمشة نفس الطريقة كيما قاعدين تشوفوا هنا. البريك متاعي هاكا معناتها كل مرة وانت تحضر لي نحضر الورق نتاع اللي يمتص الزيت باش نحط فيه في الصحن. ومن بعد معناتها نكمل نحضر البريك متاعي الكل باش نقدمه بالطريقة اللي بتشوفوني بها، تقديم عادي بسيط. الفايدة في البريك والشوربة البنة، الفايدة في البنة في الطعم. هذايا هو الحصيل، وإن شاء الله قسمكم في الجنة نودكم ولا نشهيكم. حاجة بنينة ياسر بالحق، جات ما شاء الله. هذه البريك التونسي، البريك التونسي بالتونة بنين ياسر. الحقيقة أنا ما نحبش نحط فيه البطاطا. البريك التونسي هذا يجي كان بالتونة والعظم والمعدنوس والكبار وجبن. هنا البنات الشوربة متاعي باش نحطها في الصحفة هذية كما قاعدين تشوفوا. الشوفان وفوائد الشوفان حاجة راهو صحي برشا لفطور الصباح. يعني يتاكل بروتين الحصيل وحاجة بنينة ياسر. هنا البنات كما قاعدين تشوفوا البريك متاعي هذاك زادة تو باش نحطه مع الشوربة. لكل صحفة يعني لكل شخص صحفة الشوربة والبريكة جات بنينة ياسر. بالحق جربوها طريقتي للي يعرف صحة وبالشفاء ليه، واللي ما يعرفش يجربها وزاد صحة وبالشفاء ليه. ان شاء الله هكا تكون فطور اليوم اللي شاركته معاكم عجبكم. وما تنسوش باش تخلوا لي رايكم في التعليقات ديما وكيما العادة. وان شاء الله قسمكم في الجنة من فطورنا اليوم. وجربوها، جربوا معناتها الوصفة نتاع خاصة شوربة الشوفان. انا متوقع اللي برشا ناس تعرف البريك التونسي شكون، هل يخفى على حد؟ هل يخفى في طاولة في سيدي رمضان؟ ما شاء الله. اما بالنسبة للشوربة راهي حاجة صحية وبنينة ياسر، وباش تجربوها وباش تعجبكم برشا. وما تنسوش تخلولي رايكم في التعليقات وترحمولي على بابا ديما وكيما العادة. هنا كيما تشوفوا فيا نودكم ولا نشهيكم هاكا ناكل. توا وصلت لآخر الفيديو باش نخليكم الحقيقة ونمشي نكمل فطوري. وإن شاء الله يا البنات قسمكم في الجنة، وجربوا الشوربة البنينة ياسر.
البنات ان شاء الله فيديو اليوم لاعجابكم، وبقى لي باش نقول لكم بسلامه الناس الكل من هنا لغادي. نخليكم في وديعة ربي في حفظه، على امل اللقاء بكم في فيديو جديد مع وصفه جديده مع نصيحه من الروح للروح. اذا ربي اعطانا الصحه والعمر والوقت، في امان الله الناس الكل.